السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الفيديو اللي وعدتكم به ديال تغليف السدادر، كيفاش اللي عندها شي سداري، اللي عندها شي صالون وبغات تبدلو تشوف هذا الفيديو. وما تنساولياش اللايك والتعاليق ديالكم الزوينين. المهم اليوم بديت معكم مشيت نتقدى شي حويجات. المهم انايا خديت الثوب من عند واحد السيد، خليته ليه كيخيطو، ولكن صراحة ما عجبنيش الحال. انا باقا غادي نرجع عنده، هانتوما غادي تعرفوا علاش. ومهم هاد السيد هذا راه الله يعمر ليه الدار، عنده كلشي البنات. بالنسبة اللي كتبغي هكا رجيلات، هادشي لوازم ديال هاد الطابيسي، هاد العمارة ديال الكرافوز، عنده كلشي. بالنسبة لكم الا كنتو غتخدموا غير بالكرافوز العادي اللي في الصورة، ها هو هذا هو صراحة باش كنخدم. ولكن اليوم غادي نخدم بهذا. هاد المرة خدمت ب ديال الكونفلور. صراحة كاين لا علاقة مع هذاك ديال اليد، هما بحال يعني خدمة وحده، ولكن هذا كيسهل. يعني حتى هذا ديال اليد ممكن انكم تخدموا به، راه هو اللي كنت كنخدم به شحال هادي. الا رجعتوا الفيديوهات ديالي هو باش كنخدم، غير هاد المرة قدرت انني ندبر عليه. صراحة خلاه ليا خويا، هو نجار وخلاه ليا وصافي من الخير، يعني غادي يعاونني بزاف. بالنسبة لهاد السيد اللي قلت لكم، الناس ديال سلا القرية اللي بغات تجي عنده، فها هو قريب لهاد المدرسة حسين، حدا الامام، مدرسه الامام. يعني الناس ديال القرية اللي غادي يعرفوه. بالنسبة للناس اللي ما عرفوش ولكن بعاد وبغاو يجيو عنده، فانا غادي نزيد نعطيكم النعت مزيان ان شاء الله. غير خليوها ليا في التعاليق. راه بدا كيدخل حتى هو في التواب كما كتشوفوا. صراحة كان عليا هو ناخذ من عنده الثوب. انايا كنت شفت عنده داك الثوب وبحال اللي جاني اللون ما هواش، وفي الاخر صدقت خديت غير نفس الثوب. ملي جيت عنده قلت ليه والله الا راني خديت واقيلا نفس هذاك الثوب ديالك، راه غير نسيت لي على اللون، ولكن ما مكتاش كتاب لي انا ناخذ من عنده. المهم خديت من عنده الكولا، خديت من عنده l'éponge، ها هو كيقطعوا ليا. عنده l'éponge، عنده la ouate، خديت من عنده la ouate. خديت من عنده شي رجيلات كنت غادي نديرهم، صدقت ما دايراهمش حقاش عندي العلو في السداري، الا زدتهم غادي يوليو عاليين بزاف وتولي الجلسة ماشي مريحه. صافي ما علينا. قطع ليا هنايا، خديت النص ديال هاد الورقة ديال البونجا. هاد البونجا فيها واقيلا 4. المهم البنات نتوما الا كنتو بغيتو تغلفوا تاخذوا غير ديال 3، يكون في السمك ديالها غير 3. خديت مع عنده داك العمارة، الكرافوز، الكولا، واحد ليبره، الخيط، بزاف الحوايج. ها نتوما غادي تشوفوهم معايا. وكما كتشوفوا هذاك هو الصالون ديالي كيف كان قبل، راه كنت شاركته معكم في الفيديو قبل، ودابا راه هاني كان نقفض باش نبدا الخدمة. ودابا اجي ونبداو الصح. بالنسبة هذه البونجه اللي خديت، فكما كتشوفوا فيها 4، خديتها فيها 4 سنتيم في السمك، وخديت غير النص حيت غادي تكفاني. كنعبر السداري شحال عندي، يعني داكشي اللي عندي هو اللي كناخدو، وكنزيد في الجناب تقريبا 1 سنتيم. يعني العرض اللي عندي فيه 20 في السداري كنعبرها كاملة حتى الاخر ديال السداري، حتى الاخر ديال البونجا، وكنقطع كما كتشوفوا كنقطعهم على الطول. خرجت منهم 3 ديال البونجات. عندي واحد السداري الوسطاني اللي في القاع، واخا هو طويل ولكن عندي عيت الوسط اللي فيه هذاك السداري العريض هذاك اللي فيه النقشه. اما في الجناب عندي غير هذوك طريفات. ما عرفتش هذا النجار اللي كان خدم لينا هاد السداري علاش دار هاد الخدمة. واش على ود الزواقه ولا ما عرفتش، دار ليا سداري فيه 3 ديال الطروفه. المهم هنا كنكمل، قطعت من هذاك السداري صغيور، وهذيك بونجه اللي بقات ليا منه كنزيد فيها هاد السدادر الاخرين، حيت بونجه ما كفاتنيش في الطول ديالها. الطول ديالها تقريبا فيها واقيلا غير شي 2 ولا 1.90 متر، فيها غير 1.90 متر، ما فيهاش 2 كاملة الله اعلم ولا 2، المهم ما عقلتش بالضبط. هذه هي الكولا، درتها هكا في قريعه، كتثقبوا داك الغلاقه باش كتسهل عندكم الخدمة. كنلاقي هادوك البونجات، هذيك الكماله كتشد مع اختها، وكنخليهم هكا ينشفوا شوية. صافي البنات، بما ينشفوا هادوك انا كنجي هنايا كندير الكولا هكا في البونجه ونلصقها على السداري. ضروري البنات انكم ديروا الكولا باش البونجه كتزكى لكم، وملي تبداو تخدموا ما تبقاش كتلعب، يعني كتعاونكم. ضروري من البونجه انكم تكوليوها مع السداري. انا كنحاول باش زعما نوريكم كلشي يعني وتفهموا حتى نتوما. هادشي ماشي شي حاجة صعيبة الصراحة، عاود ما غادي تمشي تدفعيها عند المعلم، وغادي تعطل عليك وغادي تطلب لك ثمن اللي غالي بزاف. تقدري انك ديريها. انا الصراحة راه كملت، كنت بديت بحال نهار في نهار تقريبا غتكمليها نهار. انا غا مع البنت كنت بديت في العشية، كنت مشيت تقديت، انا هنا راه كلشي قضيته في الصباح، مشيت تقديت، شفت الثوب دفعته، شفت اللي غيخيطوا ليا ديك الساعة، المهم دفعته يتخيط. دزت عند السيد اللي وريتكم، تقديت من عنده السليعه اللي غادي تخصاني، éponge، colle، اي حاجة خصتني باش ما باقيش نعاود نخرج. صافي جيت قطعت ال éponge ديالي وقطعت الثوب وخيطته، يعني لصقت ال éponge، جيت قطعت الثوب وخيطته. بالنسبة لهنا للثوب فانا غنعبر 20، يعني 20 20 20. شي حاجة شيطه ليا البنات، يعني مثلا شي 10 سنتيم الا شاطت اليوم ما كملتش، ما كانش ما جاتنيش ديك 20 مقاده، فهذيك الزيادة كنزيدها في الجناب، يعني فهمتي، يعني كنزيد في الجناب قبل ما نقطع، كنزيد ديك الزيادة اللي في الجناب كتجيني مثلا وديك 20 20 كتبقى الوسط. في الجناب تتكون مثلا اكثر من 20، 25، 30، المهم يكون داكشي مقاد. وفي الوسط كنخلي 20 20 20. نتمنى انكم تفهموني، راه حيت انا ما عنديش مع الشرح، ما نعرفش نشرح مزيان. المهم وكنقطع، كنشرط هذاك ال éponge بشي آلة حادة هكا، موس ولا لا اي حاجة عندكم، مهم تكون ماضيه، ولكن ما تقطعوش حتى لتحت ديال توصلوا للسداري، تقريبا غير واحد النص ديال البونجه ولا تفوتوا النص غير شوية، المهم ما توصلوش للسداري، يعني ما تقطعوش البونجه حتى الاخر. ضروري البونجه تبقى شاده، يعني تبقى مجموعة من التحت، ما تكونش مقطعه. صافي البنات، بالنسبة للثوب الا حنايا درنا 20 في البونجه غادي نديرو 23. هاد صراحة هاد السدادر كنت تعلمتهم من واحد السيد عنده انستغرام، عنده قناة في يوتيوب كيعلم كلشي. صراحة البنات اللي بغيتوها دخلوا اليوتيوب غادي تلقاوها، ما غتقولوش راه ما كنعرفوش ولا راه كلشي كاين في اليوتيوب، ما عندك ما غادي مناش تلفي، يعني حتى حاجة راه ما صعيبة، غير فقط ركزي شي شوية وتبعي الخطوات ديال هذاك السيد اللي سميتو ويكون خير. زعما راه كلشي ساهل، غادي كلشي تعرفيه. هنا انا ما عندي الماكينه، غادي يعني عندك الماكينه، ما عندكش راه فقط غطراسي وغادي تمشي عند شي خياط تقول لي عافاك خيط ليا، خلي ليا غير واحد السنتيم تقريبا ولا قل، غير الجهد اللي غتدخل لك فيه واحد الابره. انا غادي نوريها لك باش ندخلو فيها الخيط كاع. ولا ما قدرتيش، ما بغيتيش، بغيتي تهني عليك زعما بلا ما ديري هاد الخيط، راه كاينه طريقه اخرى. الا انا غنخلي لك هاد الطريقة اللي بلا خيط، بلا ما تخيطي، بلا ما ديري هاد الخيط. غنخلي لك، راه كنت درتو في بيت النعاس، الراس ديال الناموسيه. غتدخلي للقناة ديالي، انا غنخلي لك الفيديو في صندوق الوصف باش تدخلي تشوفي ديك الطريقه، راه بحالها غادي ديريها في السدادر. من بعد البنات ما خيطت هذوك الجهات، هذيك الخياطة كاملة، راه قلت لكم انا البونجه قطعت فيها 20، يعني دوك الشريطات كانت فيهم ما بين الشريطه والشريطه 20. هنا في الثوب غندير 23 باش ديري بحساب الخياطه، وغادي ندخل الخيط بالبره. وكما كتشوفوا رانا قلبت البره باش ما يوحلش ليا تما، ما تقبش ليا الثوب، يعني داك الجهة فين كندخلو الخيط في البره هو اللي انا دخلت في الثوب صافي. وكنقطع، كنخلي الخيط شايط من هنا ومن هنا باش ما كنلقى منين نشد ونجبد. كلشي غادي تشوفوه معايا. المهم انا بديت لكم بهذا السداري هذا. كتحاولي تدخلي واحد شوية، غير هو ما تعصبي ما والو، غير بالخاطر غتدخليهم باش تقادي الثوب ويجيك بحال الفوق بحال التحت، ما تشيطيش لتحت بزاف وما تشيطيش فوق، باش تلقاي فين تجبدي، تلقاي باش تحكمي الثوب من الفوق وتحكميه من التحت. بالنسبة للعرض ديال الثوب راني درت 40 سنتيم، نسيت ما قلتهاش لكم، درت 40 سنتيم. انا صراحة طبقت هذاك الشيء اللي قال داك السيد الله يجازيه بالخير، درتو. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو داك الكرافوز اللي انا غنخدم به. هذا صراحة الرحمة الله، الا قدرتو تتلقاوه، راه كاين اللي كيكري هادشي، كاين اللي كيكري هادشي، تقدروا انكم تكريوه، وراه في نهار تكملوا هادشي وطلع لكم القضية رخيصة. هذا بالنسبة للناس اللي عندهم مع هادشي وكيبغيو هادشي انهم يخدموه بيديهم. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش مع هادشي وما ماشي مشكل، راه دوكا يمشيو يدفعوا خدمتهم عند المعلم ويخدم لهم المسائل ديالهم. كما كتشوفوا البنات انا كنحاول انني ندخل الثوب وكنجبد، انا بديت بالجهة الفوقانيه ديال السداري وعاد غادي ندوز لتحت، نحاولوا نقادو الثوب وندوز نجر شوية ونلصق. غنمشي معاهم كاملين بنفس الطريقة، وغادي ندور السداري باش ندير الجهات الاخرين. هذيك الجهة الاخرى هي اللي غادي تبين ليا هذوك يعني داك السداري الديكور ديالو كما تشوفوا. يعني الجهة الاخرى غير كتقبطي الثوب، ولكن هاد الجهة الثانية هي اللي كتجبدي مزيان وكتعطيك داك الشكل اللي احنا بغينا. وهذاك تتجبدي الثوب وكتحاولي انك تشدي في هذاك الخيط وكتجريه مزيان باش هذاك الثوب كيغرق لينا في هذيك الشريطات، يعني في هذاك البونج كيدخل داك الخيط وكيدخل معاه الثوب اللي لاصق فيه. نتمنى ان الشرح ديالي يكون واضح. وكيف قلت لكم راه بامكانكم انكم تخدموا بالكرافوز العادي، راه حتى المعلم وهذاك السيد نيت اللي انا شفتو راه خدم غير بالكرافوز العادي، اللي حاط الطريقة راه خدم غير بالكرافوز عادي، راه ما خدمش بهذا. هذا راه كيخدموا به غير معلميه. زعما الحرفيين زعما هو اللي تكون عندهم دائما، يعني كيكونوا خدامين للدوام. انا فقط حيت ملي لقيتو علاش ما نخدمش به ونسهل عليا. نتوما خدموا الى باش ما تديروش اعذار، لا راه انت عندك هذا كتخدمي به، لا راه حتى الكرفوز العادي راه داير الثمن ديالو كنت واخده بشي 200 درهم باش كنت خديتو، والعماره ديالو راه ما غالياش، دايرة شي 10 دراهم تقريبا بحال هكا. بالنسبة لهذا راه العمارة ديالو خديتها ب60 درهم. دابا البنات كما شفتوا راه بديت كنقبط هذوك الثوب كامل، مع كنجبد شوية وكنقبطو بالكرافوز، يعني كنلصقو بالكرافوز على الخشب. وكندوزو لهاد الجناب هادو البنات ضروري ما تقادوهم ويجيو مفينين مزيان، ما يجيوش فيهم داك التنيات ويجيو خدمة خلاوها مزعلكه. حاولوا انكم تجبدوا وديروا طويه زوينة، فهمتيني؟ يعني يقولوا هذه خدمة ديال المعلم، ما تكونش خدمة معربزه. راه كاينين بعض المعلميه وكيديروا هاد الخدمة، ولكن نتيا درتي اختي شي حاجة ديريها مقاده، ها بشوية عليك، ما حتى حد ما غيزربك. بديتي هادشي بشوية عليك، قادي الامور ديالك وقاديها. انا راه تنبدا نقادها وكنشوفها واش تقادت ولا لا، ونطلقها عاوتاني، ولا ما عجبتنيش كنطلقها وكنعاود نتقاد على خاطري، عاد كنلصقها بالكرافوز. واخا ما تكونيش معلمه حاولي انك ديري شي حاجة نقية. هذا الشيء اللي بغيت نوصل لك، يعني راه كاين اللي خلى، راه قلتها لكم، قلت لكم راه كاين اللي معلم وكيدير خدمة ديال اللي ما معلمش، يعني كيبقى غا ضرب، ولكن هذاك راه ما غيطولش. يعني بالنسبة للخدمة راه كل واحد كيشوف خدمة كيشوفها لا علاقة، راه ما كيطولش. فانتيا تخدمي شي حاجة واخا لدارك خدميها مقاده باش حتى كتعجبك الحال، ماشي تبقاي تشوفي واحد الحاجة وتقولي ويلي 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 خسرتها. هذا من الاحسن تقولي تبارك الله عليا شو صرعتها. المهم انا ملي كنشوف هكا شي حاجة عجبتني تنبقى نقول تبارك الله عليا وصافي. ما ديوش عليا البنات، ما ديوش عليا، راني ضاحكة معاكم. المهم ها نتوما راه كتشوفوا كيفاش، نتمنى هادشي يعجبكم ونتمنى ديروا لي لايكات، لايكيوني. المشاهدات عندي شي شوية طايحين، ولكن ان شاء الله تكبر القناة ويدخلوا عندي ناس جداد ان شاء الله اللي عزيز عليهم بحال هادشي اللي كندير. بالنسبة لتحت راه صافي كملته، غادي نجي الفوق. باش نزيد نزير الثوب ديالي غادي نجبد شوية وغادي نبقى نضرب الكرافوز، غادي نمشي مع الستاري كامل حتى غادي نكملو. وغادي نزيد واحد الطريقة اللي عاد هاد القضية اللي غادي ندير غادي تزيد تزير ليا الثوب باش نحكم اكثر. انا غير شديت من في الاول باش هاد الطريقة اللي غندير دابا هي اللي غادي تزيد تزير ليا الثوب كما كتشوفوا. فانا قلبت هاد الكرافوز وبديت كنضرب فهادوك القنيتات ديال السداري، يعني ديك القنيته اللي هابطة راه كتشوفوا هذيك كتزيد كتجبد ليا. لاحظوا معايا الثوب كيفاش كيدير، شفتوا البنات منين ضربت الكرافوز؟ ها نتوما. من هاد القنيتات هادو. انا حاولت انني نقرب لكم باش تشوفوا الطريقة. شفتوا البنات؟ صافي غادي نكمل كلشي. وهانتوما انا هنا راه صايبت السدادر ديالي بثلاثة كما كتشوفوا. هاي التوجيهات. غادي انا راني قطعت هذاك الخيوطه هما كما كتشوفوا، قطعتهم كاملين. باش ما يبقاوش مبرزطينكم. اللهم يتقطعوا تحيدوا حيت صافي خدمتهم سالات، يعني هداك راه غير الزايد هو اللي قطعنا. اما الخيط راه بقى من الداخل مزير ليا داك الثوب على البونجا. هنا البنات قلت بلا ما نخلي هذاك السدادر كيبان، المهم مادام غلفت فنديرو حاجة نقية بحال خدمة المعلم. كتاخذوا هذا الثوب هذا راه غير رخيص البنات، راه غير 5 دراهم المتر، وفيه العرض راه فيه تقريبا متر و54، متر و54 اللي فيه. وتا هو فيه على حسب ال qualité، راه كاين 10 دراهم، وهذا ديال 5 دراهم، وكاين وقيله 8 دراهم على ما اظن. المهم 10 دراهم و5 دراهم، 8 دراهم وقيله حتى هو كاين. كما كتشوفوا كان نديرو بديك الطريقة كما باش تنقلبوا تتخبى ليا هذاك الكرافوز، المسمار ديال الكرافوز ما كيبانش. وكنجبدو حتى اللور ديال السداري وكان كنبقى نضرب. المهم يجبدو شوية باش ما يبقاش كنشرح لكم باش يجيكم مزير وميبقاش مكمش لكم الثوب. شفتوا معايا؟ صافي هذا راه كيبين الخدمة نقية وكيفين، يعني ما كيخليش داك الكرافوز كيبان. وقولوا لي كيف جاتكم الخديمه، عجباتكم ولا لا. المهم البنات انا ما عرفتش اللون علاش ما بانش ليا بحال في الواقع، راه التصوير لا علاقة مع الواقع. انا خديت الخضر ملكي ولكن ما عطينيش داك الخضر اللي في الواقع. المهم قبلوا عليا وصافي، هادشي اللي كاين. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم ان شاء الله، والفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا باقي بزاف الحوايج خاصني نديرهم، يعني باقي خاصني واحد المخده صغيرة باقي ما عرفت شنو غادي ندير فيها. هكا تكون فيها الخضار، بيج، يعني تكون فيها هكا شي زواق اللي يعجبني ان شاء الله، وغادي نشاركها معكم. وقولوا لي بالنسبة للموكيط ولا الزربيه كيفاش غادي اش من اللون اللي ناخذ. غالبا غيكون البيج. وعطيوني الراي ديالكم نتوما، خلوني في التعاليق. نشوف ديك الساعة اللي غادي ناخذ ان شاء الله باذن الله. هانتوما كتشوفوا كيجي داكشي ناضي، وحتى واحد ما غيتيقك ويقول لك راه خدمتيها لراسك. المهم البنات هادشي اللي كاين، والكارثه اللي وقعت لي في الثوب اللي لقيت في الثوب هي هذه. نصيحة مني لكم، السيد اللي غادي يخيط لكم الا كنتو غتشريو من عنده هو نفسه الثوب، يقطع لكم الثوب ديالكم وتشوفوه يعني وتقلبوه مزيان وتعرفوا ما فيه حتى شي défaut، عاد خليوه ليه يخدموا لكم ولا يخيطوا لكم. انا مشيت عنده خديت من عنده فقط الثوب اللي غنغلف به انا، وخليته باقي ما قطعش ليا الثوب ديالي من ال rouleau، وخيط ليا. وخلى لي هادوك المخيدات خرج لي فيهم ال défaut. ما يمكنش ما غيكونش شافو، ضروري غيكون شافو، ولكن خلاها في يد الله. رجعت ما رجعتش هي هذيك. دابا انا غادي نمشي عنده غادي نشوف شنو غيدير معايا في هذا الشيء. وكان قال لي انا نصور ليه وندير ليه الاشهار، ولكن ملي دار لي بحال هاد الخدمة صراحة ما غاديش نعاود، يعني غنمشي عنده غير نشوف شنو شي حل يدير معايا في هاد المخيدات انه يعاودهم ليا. ولكن باش غادي ندير ليه شي فيديو ولا، واخا انا محتاجه بهاد الفيديوهات وعارفاكم كتبغيوهم وغيزيد يطلعوا لي القناة، ولكن لا، حاجة اللي ما هياش. وبحال هاد المعلميه صراحة الواحد يتفادى انه يدير لهم الاشهار، حيت هادشي ماشي ساهل، يعني ما نزرفوش الناس اخرين. هو طالب مني انني ندير ليه شي فيديو ونحطو ليه ودار معايا هاد الخدمة، يعني هذا الحمد لله مزيان ملي بين ليا خدمته دابا وشفت عكس ملي غادي بلا ما تمشي عنده شي وحده ولا يعني تصادف مع الفيديو ديالي وتمشي عنده وخدم ليا، راه غتجي عندي انا وتقول لي داك السيد انت درتي لي اشهار ولا هذا، ومشيت عنده وخرج لي على طلامطي، خرج لي على هادي، ما قادين على ذنوب. خدمة راه هي باينة، راه بزاف ديال الديفويات. شوفوا البنات، خلى ليا لاستيك كيبان ليا في الطلميطه، يعني ديك لاستيك اللي تيكون في الجناب في الطلميطه راه كيبان، ها هو في هاد الستاري اللي على اليمين غتشوفوه. فغمضت عيني عليه، قلت حتى نحاول انني نجبدو مزيان وندرقو، ولكن راه كيبان، ما عرفتش علاش خلى ليا داكشي كيبان. وعندي شي ديفويات في شي خياطة في المخاد حتى هما. المهم البنات غير دوزتها وصافي، وهادشي اللي كاين، وبسلام عليكم.